طلب مستعجل انه بونيتا تخبر نكتة. حلو. wow wow. okay، في وحده اول يوم طبخت لزوجها ملوخية، ثاني يوم طبخت له هندبه، ثالث يوم سبانخ. قالت له رابع يوم حياتي شو بدك اطبخ لك؟ قال لها خلص اليوم ما تتعذبي انا برعى لحالي. معروف يلا. واحد كان هو مرته بسهرة، بقى صار بده يجقل، قال على مرته لما حدا يلعب هاللعبات ابدا مع النسوان بتاتا. بقى كل ما تروح وتيجي مرته هيك بالصالون يقول له بشرفك بشرفك افا مرتي مش مثل الغسالة. مرته يا حسرتي سمعت هونيك مرة اثنين بلعتها المعترة. بس سربوا على البيت نايمين حد بعضهم هيك. حنفش الاخ قال لها يا مرة تقبري قلبي تقبري قلبي دوري لي هالغسالة. قالت له دور لك الغسالة على شو؟ على شقفة هالشرطوطة انام من قبر. يلا جان. هو ذاته. مين؟ هو ذاته ابو العبد. okay. توفى بعيد عنكم. مات ابو العبد 3 4 ايام هيك ضيعوه لام العبد، ضيعوه لام العبد. قلت له ليش؟ قلت له عملوا نعوه لجوزي وانا اللي ميته. قالوا لها كيف هيك؟ ما بصير هيك. قلت لهم والله هو اللي مات وعاملين له اوراق غلط يعني. قلت لهم اشتقت له. صاروا لاحقينا لاحقينا. رحت على باب المقبرة، قعدت علت تنورتها وتعمل هيك يا ضيعان قلبك يا ضيعان قلبك اشتقت لك يا ضيعان قلبك اشتقت لك. اجوا النسوان قومي يا ام العبد ما بيصير تفولي الله يرحمه كذا، شو عم تعملي؟ قلت لهم الله يرحم نفسه، كان يقول لي والله قفاكي بيرد الروح يا ام العبد. يلا انطوانيت. انا انطوانيت حبيبة قلبي. الله يخليك. قال مرة زخيا وطنسا عن شو؟ وصلتي وصيلك لهونيك. ما أنا من هونيك. زخيا وطنسا عم يشتغلوا بمأوى عجزة، فخلص شغلهم وبدهم يفوتوا يتحمموا ويروحوا يريحوا شوي بأوضتهم. فاتوا تحت الدوشات، شلحوا ثيابهم ووقفوا تحت الدوش، ما في صابون. يا الله ايش بدنا نعمل يا طنسا؟ قال له كزخيا انت سنول لك شي لوحين صابون من عندك من الأوضة. قال له يلا 5 دقايق بنط وبرجع. ركض زخيا على الأوضة، فتح الأوضة سناول صابونتين وما حرزانة يلبس ثيابه يعني آخر الكوريدور مثل هون وهونيك. وراجع ركض بيلتقى باثنين ختيارية، ثلاث ختيارية رايحين على أوضتهم عم يتسايروا. صار يتطلع يمين شمال بالكوريدور ما فيش مطرح يتخبى، وحامل هالصابونتين عمل تمثال، وقف مع الحيط ويبس هيك انه هو تمثال. وصلوا لحد انتبهوا له، قالت لي حاطين تمثال بالكوريدور لك اشو حلو بتفكريه حقيقي. طلعت هيك اول وحده كمشته فلتت اول صابونه، قالت لي مش تمثال هيدي مكنه بتنزل صابون. قالت لها الثانية زيحي زيحي تشوف، لقطته نزلت ثاني صابونه. قالت لك شو مهضومة هالمكنه انا كمان طلع لي صابونه. اجت الثالثة شدت اول مرة ما في شيء، ثاني مرة ما في شيء، ثالث مرة ما في شيء، خامس مرة قالت لهم يي شو سلبي بتعطي كمان جلدوش. في وحده في وحده وحده جوزها مش بالبيت، نايمة مع صاحبها. normal normal، ما هيك مش normal؟ ايه normal. ولا بقى بلشوا هو وياها، وصلوا على نص الدرب، سمعت دعسة جوزها، قلت له دخيلك اجى جوزي، قال لها شو بدي اعمل؟ وين بدي اروح؟ قالت له بتعرف شو؟ اصطب حالك لك على هالحيط، وقف هيك واعمل هيك. وصل يم عتر هيك ووقف على هالحيط، صار واقف هيك، فات جوزها قال لها شو حلو، شو هذا ديكور جديد بالبيت؟ قلت له عجبك يا رجال؟ غريبين هالساعات اليوم اللي جايبينه شيء بجنن، هيك شيء روعه. قرب هيك قال له والله ليك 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 شو هالساعة ليك؟ كمش هيك هديك بده تأكد له انه ساعة، بس كمش شو ساعة عمل له تيك تاك تيك بونيتا. في وحدة قالت له لزوجها لك قوم.